السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم كيف ما العاده. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا بغيت نشارك معكم les quiches رائعين البنات، يجيو غزالين. المهم كيش تبارك الله عائليه، كيش كبيرة تبارك الله، كتجي فنه البنات، غزاله. المهم غنبداو بسم الله على بركة الله. عندي هنايا ربعه ديال الدقيق ال force، نص ربعه ديال الزبده، تلده، قبيصه ديال الملح القياس ديالنا، تقريبا معلقه كبيرة مع مراش ديال سنيده. انا درتي بهذيك المعلقة الصغيرة اللي شفتو، هي باش يعني باش درت، هي باش قديت اللي كانت حدايا. صافي، يعني كيف ما شفتوا معايا كنبسس هذيك الزبدة مع ديك الزبدة مع داك الدقيق، تنلبسها في داك الدقيق، ديك الزبدة مع ديك، كي قلت لكم، مع ديك الملحه. امير سكت امير. مع ديك الملحة مع ديك السنيده. صافي، من بعد كندير واحد البيضه، كندير واحد المعلقة ديال جوج معالق ديال زيت البلديه. كتجي فنه البنات هاد les quiches هادي، كتجي غزاله ما شاء الله. يعني جربوها ما تندموش عليها. وان شاء الله حنا تبارك الله حنا مقبلين على رمضان، ان شاء الله الله يدخلوا لينا بالصحة والسلامة ويجيبوا لينا بالصحة والسلامة يا ربي، والقناة على خير وبخير حنا وجميع امه سيدنا محمد. المهم هنا كيف ما شفتوا، بعد ما كندير دوك جوج معالق ديال زيت البلديه، كندير بيضة كاملة كندخلها في هذاك الدقيق مع ديك الزبده. عاد كنكمل بشوية ديال الماء بارد البنات. صافي، كنكمل بداك شوية ديال الماء بارد. صافي، كنجمع ديك العجينة ديالي كيف ما شفتوا معايا. صافي، كنخلي العجينه، المهم راهي كتجمع. صافي، كنخليها باش نخليها كنجمعها. المهم كندخل ديك الزبدة مزيان في داك الدقيق حتى كتشوفوني ما كندلكها ما والو، غير المهم كنديها هكا ونجيبها حتى كنجمعها. كنخليها ترتاح العجينة في القياس. هنا دزت باش نصايب الحشوه. هنا شفتوا معايا درت هكا راس ديال البصله قطعتو tranches. كانت عندي فلافل في الفريغو، درتهم حتى هما، درت معاهم شوية الزيت البلديه، درت معاهم شوية ديال الزيت البلديه، درت معاهم شوية الملحه، شوية البزار. صافي، درت شوية ديال الزعتر وبديت كنشحر. صافي، بديت كنشحر هذوك الفلافل مع ديك البصيله. صافي، حتى هبطات ليا، عاد درت شويه، درت الكفتة. المهم القياس ديال الكفتة الانسان تيدير القياس ديالو من طبيعة الحال. صافي، يعني من بعد ما دخلت شحرت بديك تشحروا ليا، كملوا، درت ديك الكفتة. صافي، ديتها وجبتها حتى هي طابت. صافي، من بعد ما طابت، صافي طفيت عليه، خليته هكا باش يبرد ليا، باش ندوز نورق العجينة وندوز نصايب البشاميل. المهم هنا صافي، هنا بعد ما خليتها تبرد، هنا دزت نصايب البشاميل. صافي، هنا دزت ذوبت هنايا الزبده، جوج معالق ديال الزبده. من بعد ما ذوبت دوك جوج معالق ديال الزبده، درت عليهم جوج معالق ديال الدقيق ال force. صافي، هنايا بعد ما دابت ليا ديك الزبده، درت عليها الدقيق، حركتهم، بديت كندير الماء، درت نص الحليب. سمحوا لي البنات، متلفني ولدي حدايا مبرزطني. المهم بديت ندير الحليب، درت نص لتر الحليب، درت نص لتر الحليب، درت شوية الملحه، شوية البزار كيف ما شفتوا معايا. صافي، درت هنا الملحة ودرت البزار. صافي، بديت كنحرك هنايا. صافي، بقيت مقابله داك البشاميل. المهم باش ما يتحببش لينا ولا، المهم كنبقى مقابله حتى تيغلى. صافي، هنا من بعد ما غلى، صافي طفيت عليه، طفيت عليه. صافي، دزت هنايا العجينه راه كنت درتها في بلاستيكه، خليتها ترتاح. صافي، هنا دزت باش نسرح العجينه. صافي، باش نورقها. هنا راه كنت شعلت الفران، خليته تيسخن. صافي، لانني قربات توجد ليا. صافي، هنا بديت كندير شوية دقيق باش ما تلصقش. صافي، بديت كنسرحها. صافي، بديت كنسرح ديك العجينة هكا. المهم سرحتها. المهم العجينة راه شفتوها نتوما، غتشوفوا القياس اللي كان اللي خليت، يعني ما يعني في القياس ما غليظاش بزاف، ما رقيقاش تاني بزاف، باش ما تحرقش لينا. يعني القياس اللي تكون هكا زوينة في العضه وتكون يعني همويه، ماشي تكون تاني رقيقه تتحرق لينا، لان الا كانت رقيقه دغيا تدوز ليها العافية وتحرق. هذا ما كان. المهم هنايا شفتوا كيف ما شفتوا معايا. صافي، من بعد ما ورقتها، صافي كندوز عليها بالقطاعه باش انتم كنوريكم هنايا القياس ديالها اللي ورقتها. وصافي، هنا دوزت عليها بالقطاعه. انا راه درتها كبيرة البنات، ما فيا ما يبقى كي اللي قالوا يلعب بيديا. ما نكذبش عليكم البنات، بنادم كيعيا اخر ديال النهار. صافي، هنايا دزت، صافي. دورت عليها في الجناب ديالها، دورت على جناب ديالها، قطعت دوك الزوائد. صافي من بعد ما قطعت دوك الزوائد صافي وبديت كندور عليهم هكا بديك القطاعه ديال البيتزا. صافي حتى قطعتهم. صافي المهم جات في هذا القياس هذا كيف ما شفتوا معايا. صافي من بعد درت ليها هكا الفرشيطه باش تقبتها. صافي من بعد ما تقبتها بالفرشيطه. صافي من بعد ما تقبتها بالفرشيطه كملتها. صافي هنا دزت باش ندير ديك الحشوه اللي شفتو، اللي صايبت معاكم، اللي شاركت معاكم. صافي هنا دزت سرحتها هنايا في هذيك الطاوه. كيف قلت لكم انا درتها كبيرة البنات، وشاطت ليا العجينه. هذيك العجينة اللي شاطت دارتها بنتي، دارت كيشات صغار هكا تديهم مع المدرسه، هكا بدات تتعمراتهم وكتديهم هكا للمدرسه. جاو زوينين البنات والله العظيم، جاو غزالين، والعجينه تذوب في الفم، هشيشه ما شاء الله غزاله. صافي هنايا من بعد ما سرحت ديك الحشوه كاملة فوق منها، حكيت عليها شوية ديال الفرماج. صافي هنايا دزت بديت تندير ديك البيشاميل. صافي من بعد ما درت ديك البيشاميل وكملت، صافي غندير تاني فوق منها الفرماج تاني شويه، نحك يعني المهم فرماج فوق منها كامله، ندور عليها بالفرماج وكندخلها الفران. كتجي البنات غزاله وصراحة كتشبع تبارك الله. ودرت يعني حتى انا كبيرة تبارك الله مويه ما فياش، كي قلت لكم ما يبقى ندير هادي صغيرة وهذا، قلت اللهم ندير وحده كبيرة ونحيد نبالك وكتجي مسربيه. صافي هنا كيف ما شفتوا معايا دخلتها للفران، كي قلت لكم راه كنت مسخناه، هنا راه كانت طابت معنا. هي كيفاش جات البنات، جات محمرة وجات غزاله. رديت البريريد تيتشحر، وكانت العشيوه ديالنا هي دي جات رائعة البنات. المهم تشحر البريريد، درت لي قامه، درت السكر وهذا ما كان. المهم العشيوه ديالنا خفيف ظريف وصراحة جات سهلة ودغيا وجدات، وهذا ما كان البنات. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى تقبلوا عليا وخلاص. هذا ما كان. المهم نشاركت معكم عشايه وخلاص، هذا ما كان. شكرا لكم، شكرا للاخوات اللي دخلوا عندي، شكرا للاخوات اللي كيحطوا لي like، تعاليق، كومونتيرات. المهم commentaire او تعليق بحال like واشتراك. شكرا بزاف بزاف، شكرا لهم، شكرا كاع اللي دخلوا عندي، شكرا لكم اللي تيشجعوني، شكرا لكم البنات، شكرا لكم بزاف بزاف. المهم هنايا بعد ما كيف شفتوها طابت وريتكم حتى بعد ما كليناها، راه كلينا فيها تبارك الله، جات غزاله كي قلت لكم البنات، جات فنه والله العظيم. ان شاء الله هي اللي غنعاود ندير في رمضان باذن الله الا بقينا حيين. شوفوا كيفاش جات محمرة من التحت، ضروري ديروا واحد شوية ديال سنيده باش كتجي محمرة من التحت. المهم كتجي صراحة زوينة وكتجي محمرة، كتجي غزاله ما شاء الله. ايوا هذا ما كان. المهم شكرا لكم الاخوات، شكرا لكم على كل شيء. سلام.